مرحبا، كيف كلك اللي عم يتابعوني؟ بتمنى تكونوا بخير. رجعت لكم فيديو جديد واغنية جديدة، وغنيتنا لليوم حتكون لبيسان اسماعيل بعنوان نجمة. صار له يومين نازل عليها ما يقارب 10 مليون، لا هيك كتير يعني، خلص سيطروا على الترندات، صاروا ينزلوا سيطروا يعني. فأنا متحمس عن جد لشوف الأغنية ولشوف شو عاملة بيسان اسماعيل، وعن جد العنوان لحاله بشد نجمة. فحنفوت نشوف، وسمعت كتير كلام انها عم تقلد الشامي بهاي الأغنية، فحنفوت ونكتشف هذا الشيء مع بعض. فإذا أنت أول مرة عم تشوفني انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس مشان يوصلك كل شي فيديو جديد أنا بنزله، ومشان نتحمس أكتر ونتشجع أكتر نعمل ردات فعل. وهلا خلينا نبلش فيه للفيديو. بس قبل ما نبلش حيطلع لك هون حسابي التيك توك والانستغرام، روح تابعني عليهم مشان تعطيني تراكات وأغاني نعمل عليها ردة فعل. وهلا خلينا نبلش فيه لل track أو للفيديو. Let's go. مرحبا فيك وفيكي في reaction عبود الفيديوهات، الاستمتاع منشوف مختلف لاجنية ومنعطي رأي بكل صدق. اشتراك يا حلو. فخلينا نشغل ونسمع بيسان اسماعيل نجمة. شغل. يا زلمة عن جد عن جد كتير حلوة الأغنية، يعني هلا بلشت منها يعني نص دقيقة تقريبا، الأغنية حلوة عن جد. إبداع بيسان اسماعيل، يعني بيسان اسماعيل لما بتتركها بمجال الأغاني بتأبدعنا، بتطلع لنا طرب عن جد كتير فخامة. الفيديو كليب، الكلمات، اللحن، كله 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 فخامة. خلينا نحن نكفي ونشوف في نهاية الأغنية شو عاملت لنا، شو عاطت. أنا حده باقية نجمة عالية وصادة عيني، أنا وجوده حاسمة ومدري شو راسمة. فعن جد في كلمات، كلمات كتير، انت بتركز على الكلمات بتشوف في كلمات عن جد فيها إبداع، حرفيا حرفيا في كلمات فيها إبداع. انت ركز وشوف تقل الكلمات. فخلينا نكفي. عن جد فخامة، كله النار وأنا مية بطفي نجوم اللومية، عن جد كتير كتير فخامة. فبدي أرجع أعيد هذا المقطع بالذات لأن عن جد مقطع كتير فخامة، فيه معاني كبير للشعر، معنى كبير للشعر. أيوة. عن جد كتير كتير الأغنية فخامة عن جد، شو ما بدي أحكي عليها ما راح أوصفها مثل ما هي معمولة الأغنية، فكتير كتير كتير فخامة طالعة معها. ولهون بيكون خلصت الأغنية. بتمنى عجبكم الفيديو واستمتعتوا وعجبتكم الأغنية، لأني عن جد أغنية كتير رائعة متعوب عليها. بيسان لما بتعمل أغاني بتأبدع فيهم، بتطلع لنا كل شي طرب جواتها، يعني بتكسر الساحة. فبنتمنى إنه تضل بيسان على هذا النمط، عن جد نتمنى تضل على نمط الأغاني، لأني عم يطلع معها شغلات كتير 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 جريئة وكتير حلوة بالأغاني، مثل هي الأغنية ومثل كتير أغاني عملتهم. فعن جد بيسان ما حدا ممكن ياخد مكانها بالأغاني، فبنتمنى تضل هيك وتستمر بنمط الأغاني. الفيديو كليب لحاله قصة، لحاله حكاية، فيديو كليب رائع. ممكن نشوف الناس فكرت انه عم تقلد الشامي ببعض اللقطات اللي هي حطتهم بالفيديو كليب، مثل الباص، وشفنا عند الشامي كانت سيارة، مثل الناس اللي عم يرقصوا وراه، الجو، اللحن، الأضواء. ولكن لا، ممكن انتو تشوفوا كتير انه الاشياء متشابهة، ولكن كل واحد عم يقدم شي مختلف في النهاية. الشامي عم يقدم شي هو صنعه، وبيسان عم تبلش او عم تستمر بشي هي حابة تصنعه، ففي اختلاف كتير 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 كبير. فبيسان عن جد فيديو كليب، لحن، كلمات، mix و mastering، طريقة أداء، كل شي في الأغنية كان متواجد. كل شي انت حابب تسمعه أو داخل تسمعه بأغنية كان عند بيسان اسماعيل متواجد. حتى يعني الرقص، الرقصات بتعطيك mood للأغنية، بتفوتك على جو الأغنية من أول ما بتبدأ، من أول ثانية ببلشوا بالرقص، فأنت تدخل ب mood الأغنية. هاي شغلة كمان ما بتجي بالسهل، ممكن يكون بدها فترة أو تعب عليها لحتى توصل لهي النتيجة، ولكن بشكل عام الأغنية كانت كتير رائعة، أبدعوا فيها، أبدعوا في طريقة طرحها للجماهير، طرحها للناس. فأغنية بتاخد تقييم عن جد كتير عالي. بيسان اسماعيل مثل ما حكيت لكم، يعني إذا بتستمر في نمط الأغاني، وهي حتستمر يعني طبعا، فبيطلع معها شيء أكبر، أكبر من إنه يوتيوب. اكبر من شيء اسمه يوتيوب حيطلع معها بيسان اسماعيل. وشفنا في ناس بتقلك ممكن ال lyrics، بس ال lyrics كتير قوي، الكلمات كتير قوية مستوحاية من عالم متجمد، من عالم بارد، لحتى صانعة منهم هيك كلمات، كلمات يعني بتخليك ترقص. أول شي بتهدى على اللحن، بتهدى، بعدين بترجع بتعلى لحتى تعطينا الكلمات، توصلنا الكلمات بطريقة نرقص فيها، في طريقة نحس إنه خلص هذا ال track أو هي الأغنية صارت أغنيتنا لهي السنة. يعني عن جد برافو بيسان، ختمتها، ختمت سنة 2025 بهيك أغنية. فنحن مستنين دخول سنة 26 لحتى نشوف الأعمال الجاية كيف حتكون وكيف حتصير وشو حيعطونا فيها. فعن جد الأغنية كتير مبدعة، واللي بيقول لك عم تقلد الشامي أو هي، مثل ما حكيت لكم كل واحد اخذ نمط وماشي عليه. بتمنى التوفيق، او بنتمنى التوفيق طبعا للجميع، ان كان لبيسان او للشامي او لغيرهم، ولكن نحن شغلتنا هون انه ننصف الاغاني ونعطيها حقها. فبيسان عن جد تستاهل مليون من 10 على هيك اغنية. وبشوفكم بالفيديو الجاي. بتمنى استمتعتوا بالفيديو وعجبكم الفيديو. اذا استمتعتوا وعجبكم انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي فيديو جديد انا بنزله، ومشان نتحمس اكتر ونعطيكم فيديوهات اكتر، ونضل عم ننزل فيديوهات ونستمر مع بعض ونكبر اكتر واكتر. وهلا ضلوا بصحة بخير، وبشوفكم بالفيديو الجاي، ومع السلامة.